Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss. 'Cause nothing you هلو يورفن، معكم كوثر. وفي الفيديو تاع اليوم غادي نهضروا على سكين كير الكوري. اليوم جيت نشارك معكم الخطوات تاع السكين كير الكوري، ونشارك معكم بعض المنتجات اللي انا عندي واللي خديت هنا في كوريا، ونعطيكم الراي ديالي فيها مع الثمن ديالها باش تاخذوا فكره. بون، اول حاجه نهضروا على سكين كير الكوري. سكين كير الكوري هو عباره على، نهضروا على سكين كير اولا عاد نهضروا على سكين كير الكوري. بون، سكين كير بصفه عامه هو مجموعه تاع الممارسات اللي كيديرها اي شخص باش يحمي البشره ديالو، ممكن حتى يطورها، يعني يحميها ويطورها. اما ملي كنقولوا سكين كير الكوري فهي انك تحمي البشره ديالك وتطورها باستعمال بعض المنتوجات الكوريه. وطبعا المنتجات الكوريه اثبتت الفعاليه ديالها، الحاجه اللي ما نتناقشوش فيها، لان الكوريين حاليا مشهورين بانهم كيبانوا صغر من عمرهم، مشهورين بالبشره ديالهم اللي صافيه، يعني من هادشي كيدل على ان المنتوجات الكوريه فعاله. بون، هو فعلا الكوريين مهووسين بالسكين كير، مهووسين بالبشره ديالهم، كيديروا مجموعه تاع الممارسات اللي كتهم البشره ديالهم، كتجي البشره ديالهم ابار تاع انهم اللي كيديروا غير دي برودوي، كيهتموا حتى بالنظام الغذائي ديالهم، كيهتموا باش كيشربوا واش ما كيشربوش، يعني كاينين بزاف الممارسات. ولكن حنا اليوم غادي نركزوا على لي برودوي اللي كيستعملوا والخطوات اللي كيديروها باش يطبقوا دوك لي برودوي. سكين كير الكوري كيركز على 3 الخطوات اللي هي تنظيف، ترطيب، والحمايه. غادي ندوزو كل خطوه كيقسمها الخطوات، يعني ممكن ان الخطوات تاع سكين كير الكوري تاع الواحد ممكن كتوصل اكثر من 10 الخطوات. بون، هو اصلا عدد الخطوات كيختلف من شخص لاخر، يعني حسب البشره تاع كل واحد، حسب المشاكل تاع البشره تاع كل واحد، حسب الجيب تاع كل واحد، يعني حتى الجانب المادي كيحكم. فنرجعوا للخطوات اللي قلنا. هي اول حاجه انا نبداو باول حاجه اللي هي تنظيف. عند الكوريين ما كيقتصرش على انك تشري غسول وغسل وجهك، واي غسول كان مرحبا ونغسلو وجهنا ونوضو. اول خطوه كيديروا هي انهم كيستعملوا منظف زيتي باش كيحيدوا المكياج ديالهم، كيتخلصوا بصفه نهائيه من المكياج ديالهم، يعني كيفك ديك التركيبه تاع المكياج، زائد انه كيكون الطف على البشره من المنظفات الاخرين اللي كتركز على دي برودوي شيميك اولا ما عرفتش. بون، انا كنستعمل هذا تاع نيتروجينا، صراحه لا ما عجبنيش. من بعد عاد كيجي المنظف العادي اللي هو منظف تاع اي منظف تقدري تستعمليه باش تحيدي الاوساخ من الوجه بصفه عامه. وهذا المنظف اللي كيستعملوه هما خصو يكون ضروري يكون كيركزوا على البي اش ديالو. البي اش هي درجه الحموضه ديال هذا المحلول على البشره، يعني كيشوفوا البي اش ديالو، يعني كيركزوا على البي اش تاع البشره كيفاش كيأثر عليه هذا، يعني هذا المحلول هذا الغسول هذا الا درتو واش البشره ديالي كتولي دوز البلاصه تاع الحموضه ولا شنو. يعني كيبغيو منظف اللي يكون خفيف بصفه عامه على البشره، يعني ماشي ينشف ليك وجهك. انا تفرجت قبل ما نشري الغسول تاع الوجه، تفرجت بزاف تاع اليوتيوبرز اللي كانوا كيهضروا على الغسول تاع الوجه، داكشي علاش خديت هذا. الثمن ديالو مناسب بزاف وعرفتو تينقي البشره وخفيف على البشره، يعني ملي كتكملي ما كتحسيش بوجهك نهائيا، بحال هكا ما تحسيش بوجهك نهائيا، اش كيقولوا، كتحسيش بوجهك نهائيا ناشف. من بعد ما كينظفوا البشره ديالهم بالبرودوي اي غسول كما كان ما كيشوفوا البي اش ديالو، من بعد كيجي المرحله تيدوزوا للمرحله ديال التونر. انا كنستعمل هذا حاليا، زوين صراحه الله، زوين على البشره. تونر اشنو هو الدور تاع التونر؟ يعني من بعد ما نقيت البشره ديالي، الغسول الزيتي، في الغسول الزيتي كيحيد لك غير طبقات المكياج، كديري ليه الغسول الثاني اللي شفتي البي اش ديالو
فكيتحيدوا الاوساخ من وجهك. وكتجي المرحله ديال التونر اللي الدور ديال التونر هو انه كيحيد ما تبقى من الاوساخ، يعني لا لقات شي حاجه ما مشاتش ما تحيداتش كيحيدها لك التونر، زائد على انه كيوحل لك البي اش في البشره البي اش ديال البشره ديالك، يعني راه من بعد سميتو باش تكون البشره ديالك كامله البي اش ديالها واحد متوحد. كاينين دي تونر اللي كيكونوا مزيدين ليهم خاصيات اخرين، يعني ابارت انه كينقي وكيوحد البي اش، كيجي انه كاينين كيساهموا باش يبيضوا، كاينين يعني حسب السوق عامر بتونر وقد ما زادت الخصائص ديالو كيزيد الثمن ديالو. انا حاليا كنستعمل هذا تاع تيتري تاع اوليفيانغ. صراحه شريته حيت شفت دي فيديو اللي كانوا كيقولوا هو من اكثر المبيعات تاع 2020، يعني التونر اللي تباع بزاف في 2020. داكشي علاش خديتو. صراحه زوين. هذه هي المراحل اللي كيتبع الكوريين تاع تنظيف البشره. من بعد كيدوزو للمرحله ديال الترطيب. في المرحله ديال الترطيب اللي كتجي واحد الحاجه اللي مشهوره بزاف عندهم هنا في كوريا اللي هي كيستعملوا دي ماسك. فلهنايا في كوريا كاينين هنا في كوريا كاينين دي ماسك تقدري تاخدي ماسك واحد بحال هكا اولا هكا، يعني كتمشي كتاخدي ماسك من كل حاجه، اولا تقدري تاخدي كرتونه بحال هكذا بحال هكا كيكون فيها بزاف تاع لي ماسك، يعني انتي وخاطرك. هادو عباره على دي ماسك كلكم معروفه بهم كوريا، وكاين واحد الاستهلاك عالمي ليهم حيت واعرين زوينين صراحه، كيعطيوك واحد الراحه ابارت الا ما عطاوكش حتى شي مفعول كتحسي بالراحه وانت دايراهم. كديري على وجهك وكيرطب لك الوجه. هذا اول حاجه كيديروها من بعد الترطيب. فصراحه طلع عندهم واحد الضوء كيرطبوا البشره بزاف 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 وكيستعملوهم الكوريين بزاف. يعني راه الا مشيتي للمحل ديال هذا تاع سكين كير، هذاكشي اللي تلقايه في هاد لي ماسك هاد السيمانه ماشي هو اللي كتلقايه تبدل تيلمون السيمانه الاخرى، يعني داكشي تباع وجا حاجه اخرى. ملي كتدخلي كتلقاي بزاف تاع لي شوا تاع لي بس باش تعرفي الماسك اللي مناسب ليك نتيا. هو الحل الوحيد هو انك تجربي وتجربي من كل ماركه حتى تلاقي الماسك المناسب ليك نتيا وكتبقاي تاخديه. هذا ما كان بالنسبه لي ماسك تاع الترطيب. هذه المرحله الاولى ديال الترطيب. وبغيت نقول واحد الحاجه، هادو هما الكوريين براسهم ما كيستعملوهمش يوميا، ماشي للاستعمال اليومي، 2 مرات في الاسبوع كافيه ليك الا كان سميتو. كاين بزاف الناس اللي كيمشيو غالطين كيقولوا واش الاستعمال يوميا يعني ديري يوميا، لا ما كيستعملوش هما براسهم ما كيستعملوش يوميا، يعني 2 مرات في الاسبوع ممكن اكثر. الا كانت شي نهار كتحسي بالبشره ديالك عيانه وناشفه ممكن تستعملي نهار مورا نهار، ولكن ماشي ديال يوميا. من بعد كتجي المرحله ديال الثانيه في الترطيب اللي هي كيستعملوا الايسونس. هنا في الايسونس كيستعملوا كل واحد حر، يعني اشنو هو الدور تاع الايسونس؟ هو كيرطب مرطب كيضغط البشره، ولكن كيعالج. الدور ديالو الرئيسي كيعالج. كاين اللي كيستعمل الايسونس، كاين اللي كيستعمل السيروم، كل واحد كيستعمل. المهم سواء ايسونس او لا سيروم تيبقى نفس الدور عندهم اللي هو العلاج تاع المشكل، يعني كتعالجي المشكل هو ما مرطبين ولكن كيعالجوا المشكل اللي كتعاني منه البشره ديالك. مثلا انت كتكون عندك بشره عندك فيها الحبوب، شي حاجه تيلمون نورمال كلشي كيعاني من الحبوب، ولكن هذه هي الوقت المرحله فاش كتشري مثلا ايسونس اللي كيكون ديال الحبوب ولا سيروم ديال الحبوب. مثلا انت عندك لي داركس، يعني عندك اش كيقولوا التصبغات البشره، يعني مناطق سوداء في البشره، كتشري سيروم اللي كيعالج هذا. انت باغا تبيضي كتشري سيروم اللي كيبيض، اولا ايسونس كيبيض. انا حاليا كنستعمل هاد الجوج هذا حيت شفت بزاف تاع اليوتيوبرز هضروا عليه. كيقولوا بانه كيحيد التصبغات تاع البشره. وانا في واحد الفتره كان عندي حتى تصبغات البشره بين الطبقه العلويه تاع وجهي والطبقه السفليه من وجهي، يعني كان عندي واحد الفوق بيض والتحت اسمر. فبديت كنستعمل هذا. صراحه زوين بزاف. الا كمل غادي نعاود نشريه وهذا. وكنستعمل هذا تاع لانكوم اللي كي الدور ديالو هو كيشد البشره، فكيقولوا انه كيشد البشره. اللي كنستعمل انا شخصيا، ولكن كاين بزاف تاع منتجات اخرى، يعني
كل واحد واشنو يستعمل، كل واحد اشنو هو المشكل اللي كتعاني منه البشره ديالو. من بعد كيجي المرحله ديال المرطب. المرحله علاش كيستعملوا المرطب الدور ديالو هو انك كديريه باش يحافظ على داكشي كلشي اللي داكشي كلشي اللي درتي لوجهك، يعني داك لي ماسك، داك ليدغاتاسيون ادغاتيتي، دوك لي برودوي تاع داك السيروم، سوا سيروم ولا هذا اللي درتي باش يحافظ لك على البلاصه، مثلا يوحل لك لون البشره اولا كديري من بعد مرطب اللي انا عندي جوج صراحه الله هذا استعملته ما عجبنيش بزاف لانه جاني كيزيد البشره بزاف وانا البشره ديالي ما محتاجاش بزاف تاع الزيت، دونك كنستعمل هذا اللي عجبني وقرب يسالي. هذا مشهور هنا في كوريا وكيستعملوه بزاف كيتشرى بزاف، ولكن كيزيد بزاف البشره، وانا البشره ديالي ما خاصهاش كلشي داك الزيت. من بعد ما كديري المرطب ديالك كتجي المرحله تاع الحمايه. بالنسبه للمرحله ديال الحمايه كنستعمل اللي هي واقي الشمس، شي حاجه اللي باينه والكوريين ما يقدروش يخرجوا بلا واقي الشمس، حتى لو كان فصل الشتاء، يعني لو كان الشتاء ويكون الثلج غيديروا واقي الشمس ديالهم عادي يخرجوا. عاوتاني انا كنستعمل هذا تاع افين، ولكن هذا ماشي منتج كوري، هذا منتج فرنسي مشهور فقط لانه كيعجبني، فداكشي علاش عاودت شريته. واخا انا كاينه في كوريا، كاينين بزاف تاع لي شوا هنا في كوريا، مازال ما جربتهمش، ولكن ملي نجربهم غادي نخلي لكم الراي ديالي في الانستغرام. دونك كنتمنى انه يكون الفيديو يعجبكم، كنتمنى انه نكون فدتكم، وبهذا بحال هكا كنسالي الفيديو ديالي هنا وكنقول لكم نتلاقاو في الفيديو الجاي. بغيت نقول لكم بلي انا غادي ندير فيديو خاص على انا كيفاش كنهتم بالبشره ديالي، ابارط على لي برودوي كاينين دي شوز اخرين اللي كيفاش انا كندير شخصيا باش نهتم بالبشره ديالي. كنتمنى يكون الفيديو يعجبكم. باي باي.